خلاص. اخويا انت راك ملتزم، والله ما تكذب يا، اقسم بالله يا عمرو ما تكذبش. يوسف مكاع تخلع، عيط لي قال لي تخلعت، قال لي والله غير تخلعت. حميد وليدي حسين الامر، الشعب الجزائري كامل معاك، الهضرة اللي تجي كامل زايدة. مو على بالي خالته، انا والله ما خالته كان واش قلت له؟ قلت له حبيت تطلع اهدر، هذا ما كان. شكرا هاجر. قلت له حبيت تطلع كان رجله اطلع معايا جاوبني على اسئلتي، puisque انت عندي يوسف نكاع طلعت بها. قلت له ايه ما مدينالوش électricité، ايه غنحطو في الامر الواقع. انا بابا كاين dossier، وقتاش دخلت انا عند بابا انا 16 سنة، ما كانش عندي كاع la carte nationale. انا دخلت عند بابا حتى كنت 19 قريب 20. من الاخر قالوا له est-ce que منعتهم خوه رؤوف؟ قال لهم ايه منعتو، كيما منعتني رؤوف منعتوني من الاخرين. تسمى راك طلعت ليك تقولوا يشوف اختو ما يشوفش اختو، وطلع بيا رؤوف شونطيو برك، فهمتوا؟ وانا même رؤوف ما كنتش حاب نديه باش ما يكذبش عليكم، ما يحطكمش في انا même رؤوف على بالي بلي انا نطلع بها. oui c'est vrai، رؤوف كان عنده كان يقرا مليح وكان يدير sport و normal نطلع بها. انا انسان راجل خالي، انا انسان راجل ما نتهربش. انت هدرت على مرتي، قلت لهم مرته طبعوا على راسو. نقدر تنقى، انا مانيش تاع مشاكل ومانيش تاع قضايا. الا شكات تشكي هي، اقسم بالله ما نشكي انا، ما عنديش الوقت خالي، ما عنديش الوقت، فهمت؟ وانا ربي ينصرني خالي، ربي ينصرني. هضروا عليا بلي ناكل كاشيات، ما هضروهاش البارح بالك. انا والله ما شفتها، اقسم بالله العلي العظيم ما شفت، غير وصلت كاع بداو يبعثوا لي يا حميد يا حميد يا حميد معايا. حشوف علي استهبل. l'essentiel انا ما هضرتش، قلت لكم يحب يطلع برك، يحب يطلع نوضحوا ثلاث اسئلة العزيز صح يجاوب عليها، هو يسالني وانا نجاوب normal، وانتم حكموا بيناتنا. وسمحوا لنا، سمحوا لي انا، سمحوا لي ليا ماشي من جهتهم هم، سمحوا لي انا من الاخر يعني. والله سمحوا لي، بالي بلي يعني معي الشعب معايا. والله سمحوا لنا فوق اللازم، سمحوا لي وسمحوا لي وسمحوا لي. بصح شنو انسان يهضر على طفل صغير لعنب وحبه عنب وما على باليش، هذه راك تحكي لي كيف عمري 5 سنين يعني. ومالي يا خالي، خالي ضرب. كان بابا في الحبس، كان في عمري 8 سنين même pas. كانت يما عايش غير انا ويما، كان يجي يفتح فريجيدير تاع يما يقضي منه، يعمر الساشيات ويطلع و normal مختو يزيد فيها ما ينقصش منها. معليش، قال لهم حميد انا خاطيني، قال لهم درت 16 سنة ما كاش منها خاطيك، درتني معاكم في الكفاله 16 سنة. خليهم. وقال لهم علاش ضارب معايا؟ قال لهم جاب صحابو ياكلوا، جبت صحابي ياكلوا كي ماتت يما، صحابي يسكنوا في كوريفا وهي ماتت هنا في ليفي رمضان ما ياكلوش، ماتت في رمضان يما، يريحوا هكاك، يريحوا صايمين صحابي، ريحوا صحابي باش ياكلوا. واش قال لهم؟ انا رحت عند دكتور خالوطين نسربي للناس، ياك بدات بيناتنا حنا ارمى الغراف، راكم معايا؟ هكذا بدا المشكل. وزاد قال لهم عندي ولاد اختي لو كان عينهم يجوا يضربوه، ولاد اختك يضربوني. ها اسمع، شو ولاد اختك لك تهضر عليهم؟ لو كان لقاوني ساهل، شكون لقاوني ساهل؟ كان راهم فتتوا لي ياماتي، لو كان راهم فتوني ولاد اختي، اقسم بالله بلا normal كوفيرا. قال لهم ولاد اختي.